السلام البنات، جبت لكم اسهل وصفه ديال les pancakes اللي تقدروا توجدوهم وغادي تكون معتمدة عندكم، كيوليو بحال القطن اللي تقدري تديريهم في الفطور، في ال goûter، مع les lunch box الوليدات. صراحة زوينين بزاف. هنا المقادير: كنديروا جوج البيضات و3 المعالق ديال سنيده، 3 المعالق ديال الزيت، وكنديروا الكاس ديال الحليب، الكاس ونص عفوا ديال الحليب، وهنايا كنديروا الدقيق و sachet ونص ديال الخميره ديال الحلويات و sachet ونص ديال ال vanille، وانا درت هاد ال vanille هذا اللي زوين بزاف، والمعلقه ديال الخل نسيتها. وهكا كيجي رائع. وردوا البال مع الطياب، ردوا البال مع الطياب لان دغيا كيحرق. ردوا معاه البال مع الطياب، كيجي كالقطن وزوين بزاف. جربوه وغادي تكون وصفه معتمدة عندكم. هنا البنات الوصفة ديال الكريب اللي كيجي رائع، حسن من اللي كيتباع في الزنقه. كيجي زوين زوين زوين، وفي ال goûter، في كلشي اللي بغيتو. هنايا كندير ثلاثة د البيضات، جوج اكياس ال vanille، والقبصه الملح، وجوج معلق سكر سنيده، ونصف لتر الحليب، و250 غرام الدقيق، وكنخلطو مزيان حتى كيولي هاد الفقاعات هادو. عاد كنزيد الزبدة المذوبه وتاني كنخلط مزيان. ضروري يا البنات تخلطوا مزيان وحتى يكون بحال هكا هاد الفقاعات هادو، بحال البغرير، بحال البغرير، وكتخليوه يرتاح واحد شويه. ومن بعد كنجيو نطيبوه في شي مقلاة اللي ما كتلصقش كما كتشوفوا. كنخليوه حتى كينشف هكا كما كتشوفوا، ومن بعد كنقلبوا للجهة الثانيه، وهكا حتى كنطيبوه كله وكيجي رائع يا البنات. انا ما عمرته بحتى شي حاجه، فقط اكتفيت ب la sauce chocolat هكا في الفوق، وكيجي هائل. كنتمنى تجربوه.